بسم الله الرحمن الرحيم. مواضيع نتكلم فيه على الفاليديشن الديكلاراتيف. بس كان في عنصرين كده كنا نسيناهم. موضوع ان انا ازاي اعمل في اوبجكت يبقى عباره عن جوينت ما بين اتنين انتيتي. ده هو مثال، يعني مثلا هنا دلوقتي على الامبلوي امبيدت ده في اوبجكت موجود، ده عباره عن جوينت. طبعا هنعمله مع بعض خطوه بخطوه اهو. زي ما انتم شايفين ده القسم رقم 90. عمال نافيجيت 100 وريني كل ما نافيجيت لقسم يتقلب معايا تحت الموظفين. تمام. طبعا يعني الاوقع بالنسبه لي لا ان انا يكون بالنسبه لي السورس فوق هو الامبلويز، وكل ما اقلب في الموظفين بيفضل اوريدي القسم اللي موجود اللي هم شغالين فيه. مثلا ده القسم اللي اسمه اكسكلوسيف او ايا كان القسم، ولما يخلص القسم ده واغير يجي القسم تاني. انا هنا كنت عامل ان السورس بتاعي هو الديبارتمنت اي دي. تعالى كده نبتدي نشوف بقى ونعدل شويه في الفيو اوبجكت ده. نيو فيو اوبجكت هسيبه على نفس الاسم، وفعلا جاي من انتيتي وجاي من الامبلويز. اخترت الامبلويز المره دي هي الاول وبعد كده الديبارتمنت. المره اللي فاتت في الفيو اوبجكت ده كنت عاكس. فعلا هنا بيقول لي ان ده امبلويز وديبارتمنت، والسورس يوسج بتاعي هو الامبلوي اي او. المره اللي فاتت الشكل اللي انا كنت وريته لكم كان السورس يوسج كان هو الديبارتمنت. وهنا بيقول لي الجوينت بتاعتك ايه، ليفت اوتر جوينت ولا رايت اوتر جوينت ولا اللي هي الانر جوينت. فهقول له وليكن مثلا ليفت اوتر جوينت ايا كان اللي انت محتاجه. هنا طبعا ده هو اللي هيكون ابديتابل لان هو السورس اللي هو الامبلوي اي او، واللي هيظهر بس ويبقى ديسيبل او يبقى ريفرنس اللي هو الديبارتمنت اي او. وهعمل نكست. ايه الاتريبيوت اللي انت عايز تشوفها؟ عايز اشوف وليكن مثلا الفيرست نيم واللاست نيم والسالري، بس كفايه كده. وممكن الديبارتمنت اي دي، او هو اوريدي كده كده الديبارتمنت اي دي هينزل معايا اجباري من الديستنيشن او اللي انا عايزه يظهر يعني كريفرنس. لو بص مجرد ما تختار الديبارتمنت نيم هينزل مع البرايمري كي بتاعه اجباري اللي هو الديبارتمنت اي دي. اقول له نيكست. في كي، ايه هو الكي اتريبيوت بتاعك؟ طبعا هو الديبارتمنت اي دي الامبلوي اي دي سوري. نيكست مش عايز اعمل وير ولا عايز اعمل اي حاجه تماما. هتحط الكلام ده جوه ابلكيشن موديول؟ طبعا يا ريت. واقول له فلاش. تعالى رن لي دلوقتي بقى الابلكيشن موديول. اترن فعلا الابلكيشن موديول. لو بصيت هنا على الفيو ده هنا بقى المره دي بصوا الموضوع مختلف. هنا ده الموظفين هم السورس. ده القسم رقم 20 هو الماركتنج. لو جيت هنا قعدنا نعمل نيكست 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 كده بورش سيل يجيب لك كل الموظفين اللي موجودين فيه في الشوبينج. موظفين كتير تقريبا 45 موظف، وعمال بتنقل او عمال بعمل نيكست نيكست نيكست. ده ثابت لان كل الموظفين دول شغالين في الشوبينج زي ما احنا شايفين لحد ما اخلص كل الموظفين اللي شغالين في الشوبينج واجي اتنقل يقول لي الموظفين بقى دول اللي شغالين في الاي تي وهكذا. لكن المره اللي فاتت لما انا كنت مخلي السورس بتاعي هو الديبارتمنت، انا دي عاملها طبعا كنت عاملها قصد بحيث ان انا اوريك ان لما تيجي تختار يعني اللي انت محتاجه ازاي صح. انت عايز مين السورس بتاعي؟ الاوقع طبعا ان السورس بتاعي يكون هو الانجليزي، لكن ده كده مش حاجه واقعيه بصراحه تماما يعني. فده كده الحاجه من اللي احنا كنا نسينا نتكلم فيهم اثناء الشرح بتاعنا. حاجه تانية كانت مهمه طبعا وكنا نسينا نتكلم فيها، موضوع الهيستوري كولم. الهيستوري كولم ده دايما بنعمل فيه بنستخدمه في حته الاوديت. يعني انا مثلا دلوقتي عايز مع كل فورمه لما يحصل مثلا كريت مي لريكورد او حاجه يجي جنب الريكورد ده ممكن ما يبقى ظاهر عندي على الشاشه، مش مشكله، او يبقى ظاهر حسب البيزنس برضه اللي انت عايزه.
مثلا مين اللي عمل كرييتد ريكورد اللي هو كرييتد باي كذا. طب مين اللي عمل موديفايد فيه؟ فموديفايد باي مثلا هلال او عمرو او حسين او ايا كان الشخص. فده بعمله ازاي؟ باجي هنا بيكون عندي اتريبيوت انا بكون مسميه مثلا في الداتابيس كرييتد باي، بيكون نوعه سترينج. انا مش عامل ده حاليا، فخليه هو الفيرست نيم هنطبق عليه بس مش اكتر. في عندي هنا تراكنج تراك تشينج هيستوري، فبيقول لي هنا created by modified by، يعني ده string فده اللي فعال فيه created by. اقول له لو انا اخترت created by يبقى هنا كل ما اعمل ريكورد جديد تمام في الفيلد ده هيتحط created by مين؟ هلال ولا عمرو ولا حسين ولا ابراهيم ولا مين بالظبط. طب لو قلت له موديفايد باي المفروض يكون في كولم تاني في حالة التعديل. موديفايد باي مين؟ موديفايد باي برضك شخص معين او يوزر معين داخل على الابلكيشن. تمام. طبعا هنا دي نون، ده مش هيستوري كولم، ده فيلد عادي. اوكي كده فهمنا يا ريت موضوع الكريتد باي والموديفايد باي. طب لو جينا على حاجه جديد هنلاقي برضك نفس الهيستوري كولم موجود، بس بيبقى مناسب لديت كرييتد اون وموديفايد اون. يعني هو كريت امتى تاريخ، وموديفايد امتى وحصل فيه عمليه موديفايد امتى. طب لو جينا على حاجه فيها نمبر، تعالى مثلا على حاجه زي المانجر اي دي، هتلاقي هنا الهيستوري كولم الوحيد اللي مفعل حاجه اسمها فيرجن نمبر. يعني ده الفيرجن بتاع التعديل حصل عليه كام تعديل. فيرجن 1 حصل بعد كده موديفايد تاني فيه، يبقى 2 مره ثالثه، يبقى 3 4، كل ما يتعمل فيه موديفاي تمام يقول لك ده فيرجن 1 2 3 4 5 6 حصل فيه 6 تعديلات 7 تعديلات وهكذا. تمام. فده هيستوري كولم، ده احنا عنصر احنا كنا نسينا نتكلم فيه، فاوريدي كده احنا الحمد لله وطنه حاليا. طيب تعالى بقى نروح للمهم بالنسبه لي دلوقتي اللي هو الشابتر الخاص بالفاليديشن. انا هدلت الفيوهات اللي انا كنت عاملها بس مش عندي زحمه في الابلكيشن بتاعي. داتا موديل، الاثنين فيو اوبجكت دول مش عايزهم، والام ديبت ده مش عايزه، وفي نفس الوقت برضك هندلته. طب بيتدلت ازاي؟ رايت كليك ريفاكتور المفروض ونعمل ديليت. دي طريقة الديليت السليمة، بحيث ان هو لو يوسج في مكان يعرف لي ان هو يوسج فيه، فهو اوريدي طبعا مش يوسج في حتة دلوقتي. وجيت هنا عملت نفس القصة ريفاكتور ديليت، ده هنا بيقول لي ده فاوند في مكان تاني. ايه هو؟ model دوت bundle دوت properties. احنا حطينا فيه اي كنترول هنت او حاجة مش عارف والله، بس ماشي اوكي دلت. طيب ده كده يا جماعة الفكرة بتاعت الهيستوري كولم. طب تعالى بقى نتكلم على الشابتر اللي احنا شغالين فيه. الشابتر اللي احنا هنتكلم فيه بيتكلم معايا على عملية الفاليديت يوزر انبوت. يعني ايه فاليديت يوزر انبوت؟ يعني انا هبتدي احط بعض الرول او بعض الكونسترينت كده زي اللي احنا كنا خدناها في السيكوال. تمام. لازم اليوزر يلتزم بالرول دي. يعني مثلا نحط فاليديشن معينه ان السالري ما تبقاش فاضيه، ما حدش يسيب سالري فاضيه. ان وليكن مثلا ان السالري تكون اقل سالري عندي في الشركه هي مثلا 3000 جنيه. لو حد حاول يحط سالري اقل من كده يطلع له برسنت ايه ايرور معينه. ففاليديت بحط رول او قواعد، مدخل البيانات او اللي بيستخدم الابلكيشن بتاعي لازم يستخدم يعني يلتزم بيها، يا اما يبتدي يطلع له بقى الايرور مسج اللي انا محددها له في الفاليديشن. طيب لو جينا نتكلم على موضوع الفاليديشن بيقول لي انت عندك في تو اوبشن. ممكن اوبشن انت تعمل بيه فاليديشن على مستوى البيزنس سيرفيس اللي هي على مستوى الاي دي بيزنس كومبوننت او الداتابيز، تستخدم بي ال اس كيو ال عشان تعمل الفاليديشن، او على مستوى الانترفيس تيجي على الانترفيس نفسها وعلى الشاشه وتبتدي تعمل ايه فاليديشن على فيلد فيه. طب اني اللي ساعات بيبقى اوقع او بيبقى افضل اللي انت تعمل الفاليديشن بتاعتك على البيزنس سيرفيس. ليه؟ عشان حته الريزابيلتي اللي انت لو عملتها على مستوى انتيتي معينه كل الشاشات بعد كده اللي هتتعمل على نفس على فيو، والفيو ده مبني على انتيتي، فاوريدي كده كده هينهرت التفاصيل او الفاليديشن اللي موجوده اوريدي كانت على الانتيتي او على البيزنس كومبوننت دي. تمام. لكن انت لو عملتها على يوزر انترفيس لا، هي الفاليديشن دي طبقت على الشاشه دي فقط.
طيب احنا هنا بيقول لي ان انت دلوقتي عندك على مستوى الاي دي اف بزنس كومبوننت ممكن تعملها الديكلاراتيف وممكن تعملها اللي هي البروجرام. يبقى اما بالميتا داتا اللي هي ديكلاراتيف يا اما بالبروجرامات، او طريقه ثانيه البي ال، واحنا اوريدي ما تخصناش قوي حته البي ال اللي احنا نروح لها. او بيقول لي ممكن تعمل على اليوزر انترفيس، ودي ان شاء الله لما نبتدي في اليو اي نبتدي نتكلم عنها تفصيل. هنا بقى ابتدى يوريني شاشات، يعني يقول لك ازاي تعمل فاليديشن وازاي بتطلع رساله وايه الفرق ما بين الايرور والانفورميشن وورنينج. نتكلم على الكلام ده كله عمل ان شاء الله دلوقتي حالا يعني. آه بيقول لي بس خلي بالك من حاجه بسيطه قوي، ان انت عندك لما تيجي تعمل فاليديشن بتبقى على مستوى تو ليفل، يا اما على انتي ليفل او على المستوى الاتريبيوت ليفل. الانتيتي ليفل فيه 2 فاليديشن لازم يتعاملوا عليها، ما ينفعش تعمل على اتريبيوت، زي الكولكشن فاليديتور هنشوف يعني ايه حالا، او اليونيك كي فاليديتور. دول الاثنين فاليديتور اللي ما ينفعوش يتعملوا غير على الانتيتي بس، ما فيش حاجه اسمها اتريبيوت ولا كولكشن ولا يونيك. طبعا على مستوى الاتريبيوت لا، كل دول فاليد معانا اللي احنا هنشوفهم ان شاء الله. وبعد كده بقى بيوريني ازاي تعمل الفاليديشن خطوه بخطوه والانواع كلها، لحد لما يجي جزئية البروجراماتيك اللي احنا إن شاء الله هنبتدي نشوفها ونتكلم عنها الشابتر الجاي. هنا بقى ابتدى يتكلم على قصة البروجراماتيك دي. إن شاء الله الفيديو الجاي نتكلم على فكرة الكودينج دي، عشان يبقى قبلها كده مقدمة حلوة على موضوع الكود. آه، تعالى كده. لو جينا دلوقتي على مستوى انتيتي، وليكن على انتيتي زي الانجليز، بتعمل منين دايما الفاليديشن؟ بتروح على حاجه اسمها بزنس رول، تمانج منها الفاليديشن بتاعتك بشكل سليم. هنا عندنا فاليديشن على مستوى الانتيتي وهنا على مستوى الاتريبيوت. طب بص هنا، لو جينا على مستوى الانتيتي قلت له نيو فاليديشن، انت شايف اهي كوليكشن موجوده صح؟ وايه تاني؟ ويونيك كي موجوده بجانب كل الفاليديشن اللي احنا هنتعرف عليها. طيب لو جينا هنا على مستوى اتريبيوت معين، وليكن مثلا فيرست نيم نيو فاليديتور، برضه كله موجود بس ما عدا 2، اللي هو يونيك كي مش موجوده والكوليكشن مش موجود. هو ده اللي هو كان بيقوله لي دلوقتي حالا في القصه بتاعه الفاليديشن. طب تعالى كده على حاجه على مستوى وليكن مثلا اتريبيوت، نعرف الاول ايه الفرق ما بين الفاليديشن على مستوى انتيتي وعلى مستوى اتريبيوت. تعالى نعمل على مستوى اتريبيوت، ناخد حتى اول مثال. احنا اوريدي محضر كام مثال كده هنعملهم مع بعض ان شاء الله. أول مثال بيقول لي put salary in range من 2000 ل 10000، وبعد كده حط error message معينة. طب تعالى نعمل المثال ده. هاجي هنا على السالري واعمل validation، هقول له new validation. الفاليديتور بتاعتي ايه؟ انا بقول له range من الى، فهقول له هنا range between ولا not between، هقول له لا between 2000 زي ما هو بيقول لي و 5000 او 10000. انا خليتها 8000 اي حاجه. هنا بيقول لي الفيلير هاندلنج ايه بالظبط، ايه الرساله اللي هتطلع ونوعها ايه. ايرور يعني مش هيسيبك تطلع بره الفيلد غير لما تلتزم برول، هو كده ده ايرور، انت كده اللي انت عامله ده غلط. انفورميشن وارنينج هيحذرك، يقول لك خلي بالك انت عملت حاجه دي ممكن تكون غلط. لو قلت له اوكي وكملت عادي هيسيب ويقبل اللي انت الابديتنج اللي انت عملته او الداتا اللي انت دخلتها من غير اي مشكله. لكن ايرور لا، مش هيسيبك، صلح الغلط بتاعك في الاول قبل ما ايه تطلع لي من الفيلد ده، يا اما كده مش هقبل ان انت تسيف او تعمل اي حاجه. كده اعتقد ان هي الحمد لله واضحه بالنسبه لنا يعني ايه ايرور يعني ايه وارنينج. تعالى نستخدم الايرور. اي حاجه سالري. طبعا طبيعي بقى لما تيجي تكتب الفاليديشن مسج عشان موضوع العربي والانجليزي تكتبها جوه ايه، جوه ريسورس برضه. بس احنا هنا طبعا عشان مش شغالين في ريال ابلكيشن، شغالين عادي سالري range in 2000 to 8000. دي الرسالة اللي هتطلع قدام الشخص. طب هو لو for enter
old value. هقول له salary range in من 2000 ل 8000 or enter ايه old value، او حط لي الاولد فاليو، او اقول له انا خلاص دي الاولد فاليو بتاعته كانت كذا يعني. بدل كلمه all enter واقول له ايه حط لي اللي هي الاولد فاليو. هناخد حاجه اسمها توكن. يعني ايه توكن؟ توكن دي جروفي اكسبريشن. هنا لما عملت دي احط هنا اي كاركتر وليكن مثلا اي رقم، وليكن رقم صفر، فبيفتح لي توكن مسج. وهستخدم هنا جروفي اكسبريشن دي حاجه اسمها توكن. فاقول له هنا حط لي وليكن رجع لي تاني الاولد فاليو. فهقول له هنا اولد فاليو بدل كلمه نيو. طبعا الكيس سنسيتيف لازم تتراعى يعني ده جروفي اكسبريشن. فاقول له هنا ايه حط لي وليكن مثلا الاولد فاليو. اولد فاليو وقلت له اوكي. طب لو جينا هنا عملنا رن وجينا على الامبلويز على السالري، وليكن السالري هنا كام حاليا 5000، انا حطيتها وليكن مثلا 1000 اللي هي اقل من الرينج او اكبر من الرينج زي ما انت عايز. بص تعال اطلع بره الفيلد، بيقول لك سالري رينج ان من 2000 تو 5000 اور انتر 5000 او رجع تاني الفاليو ايه 5000. ايه ده؟ هي الاولد فاليو دي شافت الاتريبيوت الاولد فاليو فيه كانت كام وظهرته لي على الشاشه؟ اه بالظبط، دي دول طبعا ايه الجروف اكسبريشن. دي حاجه اسمها توكن. طب هرجعها له تاني 5000. يبقى هنا مش هيسيبك تطلع من الفيلد اصلا تمام غير لما تكون حاطط ايه الفاليديشن دي. طب انا هنا خلاص شكرا يعني خلاص الفاليديشن دي انا مش عايزها، انا طبقتها ومش محتاجها. تعالى لي هنا بقى على مستوى الانتي عشان اوريك ايه الفرق ما بين دي والتانية. هقول له برضك نفس الفكره رينج. هنا بقى بيقول لك على انهي اتريبيوت، لان انت مش واقف على اتريبيوت. المره اللي فاتت ما سالكش السؤال ده. وايه بالظبط بتوين ولا نوت بتوين، هي نفس طبعا الموضوع. وليكن مثلا برضك نفس القصه 2000 و8000. طيب هنا عندي بيقول لي الفاليديشن الفاليديت اكسكيوشن يعني ايه هي، يعني تكنسل الاكسكيوشن ده على ايه. هقول له وليكن مثلا بالجروفي طبعا برضك. هقول له وليكن لما يكون طب تعالى نعدي دي دلوقتي دقيقة وبعد كده نرجع لها تاني. الفيلير مسج بتاعتي أي حاجة، حط أي رسائل كده غريبة حتى لو إيه. أوكي. طيب أنا هاجي هنا على مستوى الاتريبيوت عشان بس آخد الاتريبيوت بتاعي بشكل سليم. وليكن مثلا last name كنترول سي، ونرجع تاني لل business rule، وتعالى على مستوى الانتيتي هنedit. طيب validation execution عايز اقول له الكونديشن ده ما يتحققش لو اللاست نيم equal او لا يساوي طول ما ده لا يساوي كينج انت كده تمام. يعني الاكسكيوشن بتاعك ان اللاست نيم ما يكونش كينج على كينج، ما طول ما هو لا يساوي كينج تمام، او خليها يساوي كينج. لو هو ده بيساوي كينج تمام، لو ايه اللاست نيم ايكوال كينج ده اكسكيوشن، ده يعني طلعه من بره الرول دي. ده ليه رول لوحده. كينج ده راجل مدير فما عليهوش بقى الرينج اللي انت بنتكلم فيه. فهقول له هنا اوكي. تعالى دلوقتي طبعا سيف ورن.
لو جينا هنا دلوقتي على الامبلويز وجينا الراجل ده وليكن مثلا السعر بتاعته 5000، أنا قدمتها وخليتها 1000. ده المرة اللي فاتت ما كانش قابل، المرة اللي فاتت ما كانش قابل وما طلعنيش بره الريكورد. لا بس المرة دي هطلعك بره الريكورد، بس تعالى كده اطلع بره، سوري ما طلعنيش بره الفيلد. تعالى دلوقتي اطلع بره الريكورد، يعني روح على ريكورد تاني، تلاقي على طول ايه الايرور اللي هو اللي انت المفروض كنت مدخله عنه. تعالى هنا دلل ده، مش محتاج اصلا ده، مين ده؟ خليه 5000. ده هنا validation rule مش عارف ايه ضربة. طيب خلاص انا هنخليهم by between range. هو معترض ليه يا عم؟ واكيد في حاجة مدربة، يعني مدربة الفاليديشن على رن تاني. ده ستيفن كينج اهو، الراجل ده بياخد وليكن مثلا 24,000. هعمل ابديت، وطبعا بيحس بأي ابديت جديد، نخليه وليكن مثلا بياخد 30,000. طيب تعالى نعدل تاني في الفاليديشن. ايه ده؟ هنشيل الشرط ده وبعد كده نرجعه مرة تانية. execution ولا احنا هنشيله، انا بجرب بس حاجة بسيطة وبعد كده لو ضربت نشيله. انا اوريدي بس مسحت الاكسكيوشن رول دي، اشوف بس كان ايه المشكلة اللي فيها. طب الراجل ده بياخد 6000، انا عملت ابديت وقلت له مثلا الراجل ده بياخد 1000. طلعني بره بره الاتريبيوت، بس الريكورد نفسه لو حاولت تطلع بره لا مفيش، ما ينفعش. طب خليته بياخد 4000، كده سامح ومفيش اي مشاكل بالنسبه لي. فدي حته يعني ايه على مستوى الانتيتي، ويعني ايه على مستوى الايه الاتريبيوت. انا عملت تعديل بسيط بس على الفاليديشن اهو، قدرت عليها. خليت الفاليديشن اكسكيوشن، قلت له طول ما اللاست نيم الكونديشن اكسكيوشن اكسبريشنز، قلت له طول ما اللاست نيم لا يساوي الكينج طبق الفاليديشن رول دي، يعني طبق الفاليديشن رول دي على اي حد ما عدا الكينج. بس اول لما يكون اللاست نيم ده لا يساوي الكينج، يعني اول لما يبقى كينج لا الفاليديشن دي ما تتنفذ. تمام. ده معنى كلمه اكسكيوشن، يعني نفذ دي بناء على كونديشن معين. طيب فلو جيت دلوقتي هنا، لكن المرة اللي فاتت كان بينفذها على كينج بس. تمام. عشان كده طبعا كانت مديها الايرور معايا. تعالى هنا مرة. أنا لو جيت دلوقتي الراجل ده بياخد 24,000، قلت له لا ده أنا هخليه بياخد 25,000. ده بره الرينج تماما يعني. لو جينا يطلع عادي، مش مدي أي فاليديشن ولا أي ايرور ولا أي مشاكل خالص. طب تعالى نقول الراجل ده بياخد 9,000، يعني بره الرينج، بس هو ما اسموش اللاست نيم بتاعه مش كينج. تعالى اطلع كده، لا ده ما ينفعش. اكسكيوشن ده حصل اكسكيوشن بقى للفاليديشن واتطبقت على ايه؟ على الاخ. ده معنى كلمه الفاليديشن اكسكيوشن، وشوفنا مثال كده عليه. عملت تعديل صغير تاني، الكونديشن بس كتبت صح، قلت له واللاست نيم ايكوال
يعني هي ما بتبقاش ايكوال، بس هي زي الجافا رول، فايكوال ايكوال كينج. لو هو ايكوال ايكوال كينج طبق الفاليديشن دي. اي حد تاني بقى غير كينج ده بره اصلا الرينج خالص، او بره حته الاكسكيوشن او تنفيذ الفاليديشن. يعني انا كده عكست الكونديشن بتاعي. طب تعالى كده دلوقتي رن الابلكيشن. كده الفاليديشن رول دي مش هتطبق غير على موظف واحد بس. فاهم الرن؟ هو اول موظف ستيفن كينج. تعالى خلي الموظف ده بياخد اي حاجه 98,000 مثلا. يعني مش ده بره الرينج تماما يعني، او خليه حتى 9,000. كده كده 9,000 اصلا بره الرينج. لو جينا هنا نطلع بره تطبق الفاليديشن، يقول لك هنا ايه؟ واحد واحد ايه اللي هي الفاليديشن رول اللي كانت موجوده. طب خليه بياخد 6,000 او 6,200 مش عارفه كام. عادي سامح معايا. طب تعالى نقول ان ده بياخد 18,000. ما احنا قلنا ان الفاليديشن دي مش طبعا على غير الموظف اللي اسمه ايه؟ اللاست نيم بتاعه كينج. ده مش اللاست نيم بتاعه كينج، فهيقبل معايا عادي من غير اي مشاكل. دي بس جزئيه الفاليديشن اكسكيوشن، عشان كان انا عندي فيها مشكله صغيره. حته طبعا ايكوال ايكوال او الايكوال بس. اوكي. طيب تعالى نشوف بقى بقيه الامثله. اول مثال كان عندي خلاص طبقناه، اللي هو الرينج، وبيقول لي هنا حط لي ان الديبارتمنت اي دي ان ليست معينه 10 او 20 او 30. هنيجي دلوقتي على التربيوت اللي هو ديبارتمنت. ديبارتمنت اي دي، سواء بقى على مستوى الاي تي تي او على مستوى ديبارتمنت اي دي اهو. هنعمل عليه constraint او validation. هنا هقول له list. طيب تعالى ناخدهم من الترتيب احسن، نسيبنا حتى من الحاجه اللي موجوده في الماتيريال. رينج عرفناها خلاص. عندي هنا تحت الرينج طيب في ريجولار اكسبريشن. يعني تعالى اشتغل لي على الميل. ايميل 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 ايميل. هنعمل عليها ريجولار اكسبريشن. ماتش ايه؟ ايميل ادرس. يوز باترن. دي باترن اللي فاليديت للايميل، وفي عندي باترن تانية للفون نمبر، فبيقول لي تستخدم الباترن دي. لو هو خلف الباترن دي هتطلع مسج ايرور معين. ده معنى كلمه الايه؟ الريجولار اكسبريشن. هو هنا مديني بري ديفايند زي ما احنا شايفين للايميل، فاليديشن للميل وفاليديشن للفون نمبر. لما اقول له ايه يوز باترن يقول لي دي ايه؟ الفاليديت بتاعت الفون نمبر. لو دخل بطريقه غير الفورمه دي هيطلع ايه؟ طيب نرجع بقى تاني للديبارتمنت نيو فاليديتور. يبقى انا كده شفت مع بعض الريجولار اكسبريشن شكلها عامل ازاي، الرينج شكلها عامله ازاي. الميثود دي الشابتر الجاي ان شاء الله. الليست، تعالى نقول ايه هي الليست. ليست بقول له هي ان ولا اوت ولا نوت ان، يعني هي الديبارتمنت اي دي في الرينج ده ولا بره الرينج ده، فهقول له ان او نوت ان زي ما انت ما عايز. طب تحب تخليها كويري، يعني تقول له سيلكت مثلا department ID from الديبارتمنت، لو شايف ان اللي انت بتدخله ده من ضمن الاتريبيوت اللي موجوده جوه الديبارتمنت جمله السيلكت بتاعتك، هي كده يبقى فاليد او لا. يبقى كده فاليد. ولا تحط مثلا تقول له قسم 10 و20 و30 بره اي قسم من الاقسام دي يطلع ايرور. او تعمل جمله السلكت زي ما احنا لسه كنا بنقول. هقول له select department underscore id from الديبارتمنتس. بس ساعتها طبعا مش هتخليها ريترا، ساعتها تحولها ايه؟ كويري ريسك، وتحط طبعا نفس الكويري اللي انت بتحطها. او تقول لي كده
في فيو اوبجكت اتريبيوت، والفيو اوبجكت ده اللي هو الديبارتمنت اتريبيوت اللي اسمه ايه؟ ديبارتمنت اي دي. يعني خش على الديبارتمنت اي دي وشوف لي الفاليو اللي انا اختارها دي موجوده فيه ولا لا. تعالى كده نقول له فيلير هاندلنج، نحط اي حاجه ايه وخليها warning عشان نشوف حته الورنينج دي مع بعض. نقول له اوكي. تعالى كده دلوقتي رنين الابلكيشن من جوه. يبقى احنا كده اتكلمنا خلاص عن المثال الاولاني، وبوت اي دي انكويري ريزلت ليست كذا، وبعد كده هو بيقول لي اكتبها في كويري. هنا الديبارتمنت 90، حط لي حاجه مش موجوده، ديبارتمنت رقم 22. جرب تطلع بره، قال لك ايه بس بيقول لك ايه دي warning، يعني لو عديتها عادي هيقبل معاك، لكن لو ايرور لا خلاص مش هيسيب. طب لو دخلت هنا قسم اوريدي موجود، قسم رقم 90 مثلا او 80. 80 لا، هنا الفاليديشن مش تضرب قوي. طيب قريبه منها شويه موضوع الكي اكزيست. يعني هنا الكي اكزيست يعني عايز تقول له الحاجه اللي انا بدخلها دي موجوده في كي في يعني في مكان تاني، في تيبل تاني، يعني ده فورين كي وده برايمري كي. يعني تطبق قوي حته الكي اكزيست دي على نفس الرول اللي احنا كنا عاملينها. يعني تعالى ندلت الرول دي ونكريت رول جديده نيو فاليديتور، ونقول له هنا كي اكزيست. احنا عندنا كده اللينس. طيب هنرجع تاني لللينس. كي اكزيست ونقول له هنا هو هنا جاب لي اوريدي اصلا. بص بيقول لي انا شايف ان في اسوسيشن ما بين اللي انت واقف عليها وما بين الديبارتمنت. بيقول لي لما يكون الديبارتمنت اي دي في الامبلوي بيساوي الديبارتمنت اي دي في تيبل في الديبارتمنت اي او. هو كده كاتب الفاليديشن صح. ممكن انت تعملها على مستوى الانتيتي، وممكن تعملها على مستوى الفيو زي ما انت ما عايز، او تجيبها من اكسس زي ما انت ما عايز. هسيبها للديفولت واحط هنا اي فاليو وليكن اي ايرور مسج يعني، وليكن ايه واقول له اوكي. لو جينا هنا حولنا الران لو جينا دلوقتي هنا ضغطنا على الديبارتمنت وحاولنا نحط هنا برضه قسم مش موجود، وليكن مثلا القسم رقم 8، ضرب الفاليديشن. طيب القسم رقم 60، لا كده مفيش فاليديشن. تمام، ده كي اكزيست. طيب كان في تعال نشوف الأمثلة هنا. أعتقد إن هي هنا بيقول لي تشيك لاست نيم، اللينس بتاعه أكتر من 5 حروف. فتعالى هنا ده هنستخدم اللينس. وهنا بقى نشوف برضه بيقول لك في عندك حاجة اسمها كومبير بتاع دي التشيك ان الهاير ديت لازم يكون أقل من السيس ديت أو سيستم ديت، يكون أقل من تاريخ اليوم. وده الايميل بالريجولار اكسبريشن والمانديتوري فاليديشن. طب واحده واحده. تعالى نقول هنا الاول اللاست نيم اللينس والتاريخ، نعملهم هما الاثنين مع بعض عشان بس مش كل شويه نقعد نعمل رن. تعالى هنا على اللاست نيم وعلى الفيرست نيم اي حاجه مش فارقه. اعمل لي نيو فاليديتور ان اللينس بتاعه يكون greater than 5 حروف، او خليه حاجه صغيره عشان ما نقعدش نوجع دماغنا. 3 حروف واقول له اوكي. failure مسج ايه. وتعالى طبق لي برضك بالمره طالما احنا هنا موجودين على الهاير ديت. هاير ديت اهو. نيو فاليديتور كومبير ان الهاير ديت تكون جريتر ذان الفاليو بتاعته هياخدها من جروب اكسبريشن. دي كده ايه كومبير. يبقى احنا كده هنطبق الاثنين مع بعض عشان نشوفهم.
وهنا في message failure www cannot insert to object of select attribute type for values is مش عارف ايه cannot change the object اه هي current date. طيب تعالى بس نعمل رول نعدل بس في الاتريبيوت بتاع ده في اليو اي هنت عشان نعرف ندخل اصلا بديت فورمات معينة هنخليها دي /mm capital /YYY عشان ما يعترضش ويطلع رسالة الايرور اللي كانت موجودة. سيف. طيب ادخلي بقى تاني على البيزنس رول وتعالي لي على الأخ ده هير ديت نيو فاليديتور كومبير هي كومبير أصلا greater than less than سوري مش greater than less than والتاريخ ده EDF current date وطلع لي مسج بقول www cannot insertion an object of selection attribute طيب دي ايه المشكلة؟ list value لا expression أنا آسف أنا اللي غلطان هنا بقول له compare تكون less than بس expression أنا كنت مختار list values أنا آسف كده أوكي كده ما مش فيش مشاكل إن شاء الله. طب تعالى دلوقتي الرن انا كده عملت حاجتين انا لعبت في حاجتين دلوقتي اللي هي ان الفيرست نيم لازم يكون اللينس بتاعه اكبر من حاجه معينه وان الهاير ديت يكون اقل من تاريخ اليوم. فتعالى هنا دلوقتي نعدل ندخل هنا نحاول نعدل في الفيرست نيم بتاع حد ستيفن ده وليكن مثلا خليه حرفين بس يطلع بره ويقول لك لا ايه لازم ترجع الموضوع يا اما زي ما هو يا اما تكتر عدد الحروف كده مفيش مشاكل. تعالى ادخل لي على الهاير ديت واقول له والله الراجل ده 2060 طبعا سنة 2060 دي في الأحلام يعني فطبعا هنا طلع لك ايه شتايم بقى رسائل ايرور بتطلع لك زي ما انت شايف. فهنا احنا طبقنا بالفعل الاثنين فاليديشن نمسحهم ديليت ونمسح برضك الفاليديشن بتاعت الهاير ديت اللي احنا قلناها. خلاص الايميل اتعمل الحمد لله تمام. بيقول لي حط انت بقى فاليديشن مانداتوري على اي اتريبيوت يعني انت لو عايز تعمل على واحد فيهم مانداتوري ده سهل اصلا ما فيهوش حاجه هي على اتريبيوت معين وليكن مثلا لاست نيم هو لو مش مانداتوري هخليه مانداتوري هي على الديتيل بقول له هو مانداتوري اوريدي. الكوميشن مثلا عايز تخليها مانداتوري فبقول له هنا مانداتوري فانت هنا عامل فعلا فاليديشن هي مش موجوده على الداتابيز فانت عملتها. ايه تاني تعالى بقى على مستوى مثلا validation rule معينة زي البرايمري كي هنا عندك في validation rule بيقول لي ان هو mandatory بس لو جينا عملنا الايديت فيها هنلاقيها ان هو مش حاطط هنا رسالة يعني مفيش error message معينة موجودة انت عايز تحط مسج بتاعتك انت يعني زي اكنك بتوفررايد المسج اللي هتطلع باي ديفولت من الداتابيز او من الابلكيشن فقلت له بي لو جينا دلوقتي على الأخ ده وعملنا رن
exchange default database validation validator message BK ماشي عملناها. فاضل آخر حاجة اللي هي موضوع الستاتس. تعالى دلوقتي نقول له إن الراجل ده فيه 100. تعالى اللي بعديه 101 لأنه شغال في 100. هو امبلوي دي 100. too many objects primary key. هو لا لسه مكايش برضك الرسالة القديمة. فهو ما علينا يعني مش راضي يتشينج الفاليو. ممكن بقى بكود ممكن تتعمل. هو مش راضي اوفررايد المسج دي. خلاص مش مشكلة، مش حاجة مؤثرة يعني معانا. هنا بقى عندنا في تايب في الفاليديشن. نيو. عندنا هنا في تايب من ضمن التايب اسمه scriptlet expression. لو انت عايز تكتب expression هاجي هنا هقول لك scriptlet expression. هقول له if ان النيو value كانت اكبر من او يساوي 25,000. تمام. قول لي طلع لي warning edf.error.warning large a salary. طب لو لقى else if النيو value else if اقل من 1000 طلع لي في الحاله دي لا raise if edf error raise وطلع لي ايه order to low. يعني اول واحده large ودي ايه low. وبعد كده ايه return true لو اتحقق السكريبت ده. طيب انا هنا فعلا هاخد السكريبت ده واطبقه. واجي هنا على الفيلير. انا عندي حالتين. اول حاله اللي هي ان هي اللارج سالري اللي هي الورنينج. بعمل لها مانج بقى للموضوع. بقول له هنا لو الاي دي مسج كان جاي لك حاجه اسمها لارج سالري حط لي المسج اي حاجه زي ما انت عايز. انا هخليها هي. وبعد كده هقول له لو الاي دي الريز بتاعي الايرور مسج بتاعي كان جاي لي بالشكل ده حطها هي. طبعا هو هنا رايح على طول على ايه على الموديل بالباونس. لو جينا هنا فعلا نعمل مرام كده انا خلصت الحمد لله حته الديكلاريتيف فاليديشن بالكامل. بعد كده بقى ان شاء الله في الفيديو الجاي نتكلم على الموضوع التاني اللي هو الميثود فاليديشن. طب تعالى هنا دلوقتي نقول له والله السالري بتاعت الراجل ده وليكن مثلا 60,000 واطلع بره. فبيقول لك ايه لارج سالري. بس طبعا ايه دي وورنينج سامحك اللي انت تطلع. بس تعالى حط لي قول لي ان هو بياخد 500. لا دي ايرور بقى. ده كده ايرور مش هنسيبك. هو معتبرك ان انت كده عامل حاجه غلط. انسى ان انت تعرف تطلع من غير ما تعمل ايه تعدي. طبعا أنا هطلع مش هطلع. أنا هكلوز خلاص. وتعالى نشيل الرول دي. طيب تعالى نعمل مثال ظريف قوي اللي هو بقى حته الجزئيه الثانيه اللي هي موضوع الكوليكشن. انا عندي هنا على مستوى الفاليديشن في عندي حاجه اسمها كوليكشن. بص هي مش فعاله. يعني لما اجي هنا مثلا عايزه اقول في رول بتقول ان السم اوف سالري بتاعت كل قسم لازم تزيد عن قيمه معينه. فتعالى هنا دلوقتي كده نعمل الفاليديشن على مستوى الديبارتمنت نيو فاليديتور كوليكشن. بص مش السم اوف سالري كده مش جايب لي ولا اسوسيشن ولا اي حاجه. طب ايه المشكله؟ المشكله ان في التايب ده الوحيد اللي انت عشان تطبقه معاك وما يعملش معاك مشاكل روح على الاكسسور على الاسوسيشن سوري وخليها كومبوزيشن.
يعني ادخل لي هنا اللي هي الريليشن شيب الكامله، هو ده شرطها. دلوقتي بقى ارجع مره ثانيه، نيو، ابص كل حاجه بقت موجوده في اسوسيشن، اكسسور نيم اسمه كذا، الاتريبيوت، الديبارتمنت اي دي، لا انا عايز اطبق على السالري ايكوال ولا ايه بالظبط، لا خليها وليكن مثلا جريتر ذان الفاليو الليتر اللي انا هختارها جريتر ذان مثلا 5000. يعني اي كوست لازم يكون السم اوف سالري بتوعه للموظفين اللي فيه اكبر من 5000. لو جينا هنا اوكي، اه نحط في كلير مسج، حطها كالعادة ايه run. لو جينا هنا دلوقتي على التيبل، تعالى على طبعا على اسمه ده، على الفيو لينك، هو اللي جايب الاثنين مع بعض. وجينا هنا هو في موظف واحد بس، فحاول كده تعمل ابديت، تقول المفروض طبعا الفاريشن دي تطبق على الفاليو الجديده او على اي ابديت. فالمفروض ان انا قايل اللي هو لازم تكون اكبر من 5000. طب خليهم كده كانك عملت ابديت 4400. جرب تسيف، جرب تعمل كوميت، او حتى تنقل من القسم ده، اعمل باك، وليه اقفل الكوميت وتبقى مفتوحة. هل عشان فاليو واحدة بس. طيب 1500، يعني هنا ايه الفاليو التاني 500، فالصم اوف سالري بتاعهم مش هيكفي. يعني ده هو انا بقول له ان هما ايه لازم يكون اكبر من 5000. طب تعالى نقرب كده تعمل كوميت، طلعت لك الرسالة اللي هي ايه الغريبة اللي كانت موجودة دي. هو مش هيسمح لك تطلع غير لما ايه تعدل الفاليو. طبعا انا مش هعدل، عملت ايه ده حته الايه الكوليكشن. اعتقد ان احنا كده الحمد لله طبقنا كل الامثله اللي موجوده عندنا، وكمان كل حاجه موجوده في الماتيريال في الجزء ده. انا طبعا الفيديو ده انا سبقت، يعني انا خدت شابتر 9 مكان شابتر 8. شابتر 8 طويل شويه، مفيش حاجات ديكلاريتيف، كله كودينج. فخدت الديكلاراتيف اللي في ده على اساس ان يبقى كده خلاص انتهى قصه الديكلاراتيف كده معانا في الشرح كماتيريال. يعني طبعا هرجع لها طول ما احنا شغالين نعمل حاجه ديكلاراتيف او حاجه، بس كشرح ماتيريال انتهى كده قصه الديكلاراتيف تماما. الشابتر ونص، يعني نص الشابتر ده والشابتر الجاي كلهم كودينج بقى. فنبتدي نركز ان شاء الله في الكودينج قوي من اول الفيديو الجاي. السلام عليكم.